السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو la réinstallation du logiciel dans le cas d'un formatage ou là un changement du PC. دوك الحاجة الأولى اللي نعرفو اللوجيسيال اللي وراه محطوط. نروحو هنايا لو راكورسي تاعنا تاع اللوجيسيال ها ولا نيتفاك 2. ها ولا ديجا هنايا من حطيت فوقها لا سوري شو راه كاتب لي نيتفاك 2 سي اورونسوفت نيتفاك 2 تما راه في السي. ولا نكليكي بلا دروات ندير بروبريتي نشوف وراه محطوط سي اورونسوفت نيتفاك 2 نيتفاك 2.exe. ولا نجي كاريمون هنا نكليكي بلا دروات ندير اوفير لومبلاسمون دو فيشي. ها فوالا تشوفوا هنايا ودائما يحطني ديريكتومون في سي اورونسوفت نيتفاك 2. المشكل اللي ينجم يصرى مين يديرلكم ان انجينيور ولا يديرلكم ان انستالاسيون ويبدا يخمم وحده يدير دي تروك لوجيك. هو بالنسبه ليه لوجيك مي بالنسبه لينا ينجم يدير لنا مشكل مع لي زوتي دو سوفغارد. دونك دو بريفيرونس يعاود يستالي لوجيسيال كيما كنا دايرينه. لوجيسيال اللي غادي يحطه في السي ولا باز دو دوني داتا يحطها في الدي ولا في الاو. هذه غلطه يلاقي يحطهم كاع في رحبه. دوك الا نفيريفو تاني وراه محطوط لا باز دو دوني. لا باز دوني محطوطه هنا الداتا. شوفوا لو شومان تاع اللوجيسيال اللي راه هنا سي لو ميم تاع الداتا. دونك سي بون الحمد لله لو لوجيسيال راه محطوط كاع في دوسي واحد. نجي هنايا بوست ترافاي نجي هنا سي ها ولا اورونسوفت هنا راني رحت له مانيوالمون اورونسوفت نيتفاك 2 ها مالا كاع لي فيشي تاوعي ها نيتفاك 2 وها الداتا راه هنايا ها مالا لي فيشي تاوعي لي باز دو دوني. سي بون من كيما هكا شندير نقدر هذا الدوسي اورونسوفت ندير له ان كوبي في ان ديسك دور سواء ان ديسك دور ولا اون اوتر بارتيسيون. من الافضل تكون عندك اون بارتيسيون تحطها في لا بارتيسيون تكون دير هكا كولي اورونسوفت هذا دير له كولي ولا تزيد تاني تكوبيه في الفلاش ديسك هكا ما تحصيش لانفورماتيسيان وكان يغلط ويمحي لكم كاع لو ديسك دور وما تكون عندك اون كوبي في الفلاش ديسك. دوك لا سوفغارد هادي الي تري تري امبورطونط وماذا بيكم تكوبيوه في داتا كيما انا عندي هنايا داتا ولا هنايا ديسك لوكال اش ولا دي ولا الاو ولا ماذا بيكم لو دوسي من تكوبيوه ما تخلوش اسمه اورونسوفت بدلوه سموه اورونسوفت سوفغارد اورونسوفت باك اب باش ما نتخلطوش بين لو دوسي اورونسوفت لوريجينال وبين لا كوبي. هذه تري تري امبورطون تاني الى تعرفوها. دوك حنايا دينا كوبينا هاد الدوسي اورونسوفت سي بون نفورماتو الويندوز تاعنا. فورماتينا كملنا انستالينا السيستم. الحاجه الاولى اللي نستارو كاع لي درايفر تاع لا كارت مير سينو اللوجيسيال ينجم ما يتمشالكمش مليح. مول اللي تكملوا لونسو لوتي دانستالاسيون تاعنا. لا كان عندكم لوتي دانستالاسيون تلونسوه. غادي نديرو كلشي مانيوالمون. دونك شنديرو نروحو لا بارتيسيون تاعنا نحوس على الدوسي تاعي اورونسوفت سوفغارد ها ولا اللي فيه نيتفاك و نيتفاك 2. كليكي على كوبي ونجي للسي نكليك ندير كوبي هنايا كولي ها ولا راهي كوبي لي فيشي تاوعي. ها ولا اورونسوفت سوفغارد كليكي بلا دروات ندير له غونومي نخلي غير لابارتي اورونسوفت هايلا ها ولا. دوك راه عندنا الدوسي تاعنا. دوك خاصنا نردو لي راكورسي تاع البيرو ندخلو في اللوجيسيال نحوس على لي راكورسي تاوعي ها ولا تاع نيتفاك 2 نكليكي بلا دروات ندير انفواي راكورسي
ونكليكي على نتفاك دو sauvegarde elle est très importante ونقول لها raccourci bureau ونزيد تاني نروح اوتي هنايا نكليكي على all دينار ويندوز ندير ان دوبل كليك نجي هنايا all off firewall نكليكي بلا دروات ندير له تاني راكورسي في البيرو all off windows automatic update ندير له تاني راكورسي في البيرو نجي هنايا نتفاكت 2 ونجي هنايا فايربيرد نشوفو الانستالاسيون تاع فايربيرد 64 ولا x86 راهي كاينه اون فيديو ديجا اللي نفهم فيها كيف تستالو الفايربيرد. هنايا صاي كملنا لي راكورسي ها ولا النتفاكت تاعي ها ولا لو راكورسي تاع لا سوفغارد وعندي هادو زوج اللي زدناهم. دونك شا ندير نكوبيي هادو ثلاثه ندير نكليكي بلا دروا ندير كوبيي ونروح نحوس على ديماغي ولا ديماراج سا ديبون ويندوز ها ولا ديماراج نكليكي بلا دروات وندير اوفرير وندير هنا كولي هاهما لا في ثلاثة نعاود نجي هنايا نحوس على ديماراج هاهما لا في ثلاثة راهم هنايا ولأنهم ويندوز 10 وما عندهمش لو منو هذا تراديسيونيل ينجم يروح يحوس على هاد لو دوسي مانيوالمون يروح بوست طرافاي يدخل في السي يحوس على utilisateur في الكاد تاعي لو دوسي تاعي تاع راني نخدم به في السيستم ها ولا هنايا راه كاتب لي اوران سوفت. دونك هنا نجي اوران سوفت app data roaming نحوس على مايكروسوفت ويندوز menu démarrer programme démarrage نكليكي بلا دروات هنايا وندير كولي تشوفوا راه يقول لي ديجا راهم كاينين ديجا. دونك سوا لا ميثود 1 ولا لا ميثود 2 سا ديبون الويندوز اللي عندكم. دونك هنايا نجي نمحي هادو لي دو راكورسي كيما نجم نخليهم تاني تبان لي نبغي نخليهم هنا نخليهم كيما نبغي نحبس البارفو ولا نكليكي عليه اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور وندير نكليكي على هادي تاع الويندوز ميزاجور باش نحبسه صاي. دوك هنايا رديت لي راكورسي تاوعي رديت اللوجيسيال في الدوسي تاعه سيكوريزيت لو سيستم. دوك عليا غير نقلع اللوجيسيال ونسيه لا خرج لي ان ميساج بلي فيرسيون ديمونستراسيون با تكونتاكتونا وحنا نعاودو نشوفو لا ليسونس تاع اللوجيسيال. هذا هي الانستالاسيون تاع اللوجيسيال الي تري سامبل. شاولا اكدو برك على لا سوفغارد هي الصح الا قلها تندار مليح مليح قبل ما تفورماطو وما ديروش كونفيونس في لي زانفورماتيسيان. كوبيو لي دوسي تاعكم في الفلاش ديسك وفيريفو بلي الفلاش ديسك ريالمون تصوفغارداو فيه لي دوني تشوفوهم بعينيكم. تقلع الفلاش ديسك تعاود ترجعه وتحل تشوف الفلاش ديسك اسكو صوفغاردا. سي فري غادي نزيرو في هاد القضيه بصح لا راحوا لي دوني راحت خدمه تاع شحال من عام. دونك هادي هي لا صوفغارد ولا ري انستالاسيون تاع اللوجيسيال.